في ليل الزمن البعيد، حين كان الكوكب ما يزال يتشكل، وحين كانت السماء تغوص في ضباب بارد وتهبط الأمطار كأنها أنفاس الأزل، كانت الأرض تخوض أول رحلاتها الكبرى مع البرد والظلام والجليد. كانت القارات تتحرك ببطء، تتصادم وتنفصل، كأنها قطع من نفس الحلم تتفكك وتلتئم. وفي ذلك الصمت البعيد بدأت العصور الجليدية تكتب ببطء كتاباً من برد ونسيان. كانت الدنيا آنذاك مغشية بالبياض، تتكون الجبال الجليدية في الأطراف وتزحف نحو البحار وتكسو الوديان والسهول، حتى لم يعد في الأفق سوى صمت وثلج ورياح. كانت الأمطار تهطل ليالي طوال كانت الأمطار تهطل ليالي طوالاً، تغذي الجبال الجليدية وتعيد تشكيل الوجوه الجغرافية للأرض. تتفتح البحار ثم تتجمد، وتنحسر المياه ثم تعود في دورة كأنها أنفاس الكون نفسه. في العصر الجليدي الأول كانت الحياة تزحف على الأطراف، تقاوم البرد وتتعلم الكيفية التي تنبت بها أملاً في أرض ميتة. البحار كانت مسارح لكائنات غريبة، تستخدم الضوء ككلمة وتسبح بين الظلال كأنها أحلام الماء. أما البر فكان ساحة لصمت عظيم لا يقاطعه سوى صوت الرياح وتصدع الجليد. ومع مرور القرون انحسر الجليد ثم عاد كأنه يتنفس. في كل دورة تموت أشكال من الحياة وتظهر أخرى. الأرض تغسل وجهها بالمطر وتكسوه بالجليد وتتنفس بين الدفء والبرودة، وفي كل مرة تستيقظ فيها تخفي سراً جديداً في بطنها. العصور الجليدية لم تكن عدواً للأرض، بل كانت معلمتها. هي التي نحتت الجبال وشقت الأودية ورسمت شكل القارات. بكل انزلاق جليدي كانت الأرض تعيد صياغة جسدها، كفنان ينحت من الحجر وجه الحياة. حتى النهر التي نعرفها اليوم كانت أثر تلك الأزمنة. كل نهر يجري إنما يسير في مسار حفره جليد قديم. وفي لحظات كثيرة من تاريخها كادت الأرض تتجمد كلياً. كانت الشمس ضعيفة اللمعان، والمحيطات متجمدة، والحياة تنحصر في بقاع صغيرة تحاول فيها الكائنات البقاء. في تلك اللحظات كان المطر يهطل ملحاً ورماداً، والرياح تعوي كذئاب الفناء. ولكن في كل مرة كانت الحياة تجد سبيلاً. ومع تحرك القارات وتغير المحاور والمحيطات تبدل المناخ وانحسر الجليد. بدأت الغابات تنبت والأنهار تتشعب، والعصفور الأول يغرد بين أغصان عالم دافئ. ومن رحم ذلك الذوبان ولد الإنسان، ابن الحرارة والمطر والجليد، الذي تعلم كيف يشعل ناراً في زمن البرودة وكيف يبني بيتاً في وجه العاصفة. في كل قطرة مطر تسقط اليوم هناك ذكرى قديمة لتلك العصور. فالماء الذي ينهمر على النوافذ هو نفسه الذي سقط على الجليد منذ ملايين السنين. هو ماء ذكرى الأرض، وصوت الرياح التي تهب اليوم هو صدى العواصف القديمة التي نحتت الجبال وكونت البحار. كل هبة ريح هي صفحة من كتاب العمر الجليدي للأرض. وحين تجلس اليوم في ليل ماطر وتسمع صوت الرياح تصفر بين النوافذ، تذكر أنك تسمع صوت زمن قديم جداً، زمن كانت الأرض فيه تحدث نفسها، زمن كانت الحياة فيه تكتب على الجليد ويقرأ دمع المطر كآيات من بقايا الخلق الأول. ولعل المطر الذي يهطل الآن ليس سوى تذكير لنا بأن الأرض لا تنسى، فهي تغسل نفسها بكل فصل وتراجع ذاكرتها في كل قطرة. وما الحياة إلا فصل دافئ في كتاب طويل من البرد والمطر والجليد.